السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليماً كثيرا. أما بعد، فأشكر الله تعالى على نعمه وإحسانه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، ثم أشكر الإخوة القائمين على هذا المجمع الخيري العظيم. وقد قال النبي عليه الصلاة والسلام: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. فجزاهم الله خيرا على هذه الأعمال، وقد سرني ما رأيت من هذا الخير العظيم وهذه الجهود المباركة، التي أسأل الله تعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلها في موازين حسنات من قام بها ومن سعى عليها ومن أشرف عليها ومن تعاون على ذلك، على البر والتقوى. قد قال النبي عليه الصلاة والسلام: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. هذه نعمة عظيمة، الإنسان إذا دل على الخير يكون له مثل أجر الفاعل، وهذا من فضل الله تعالى وكرمه وجوده وإحسانه على عباده. ولا شك أن الألفة وأسباب الألفة بين الناس ومنزلتها أمر عظيم يحبه الله تعالى، وله الأثر العظيم بين الناس في الترابط والتحاب والتوادد والتكاتف والتعاون على البر والتقوى. لا شك أن هذا من أعظم الأمور، ولهذا بين الله تعالى ذلك في كتابه بقوله سبحانه وتعالى: هو الذي أيدك بنصره النبي عليه الصلاة والسلام وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بينهم ولكن الله ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم سبحانه وتعالى. إنه عزيز حكيم. فلا شك أن التأليف بين القلوب هو من الله تعالى، لكن له أسباب تدعو إليه. ولهذا قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. إذن هذا يدل على أن التأليف والألفة بين القلوب تجعل الناس كالشيء الواحد، مجتمعا واحدا، ويتعاونون على البر والتقوى. ولهذا بين الله تعالى قال: واعتصموا بحبل الله جميعا. حبل الله هو قيل العهد، عهد الله، وقيل القرآن، والكل حق، وعهد الله والقيام بما أوجب الله، وكذلك القرآن العظيم الذي جعله الله تعالى نورا مبينا وسراجا للناس بل للجن والإنس إلى قيام الساعة، فهو حبل الله المتين. من أخذ به وعمل بما فيه فله السعادة والكرامة في الدنيا والآخرة. قوله ولا تفرقوا، التفرق أمر يفرق بين الناس، ولهذا بين النبي عليه الصلاة والسلام بقوله صلوات الله وسلامه عليه في هذا: افترقت اليهود على 72 فرقة، كلها على
71 فرقة كلها في النار إلا واحدة. وافترقت النصارى على 72 فرقة كلها في النار إلا واحدة. وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قالوا يا رسول الله من هم هذه الفرقة الناجية، هذه الطائفة المنصورة، من هم يا رسول الله؟ فمن أراد أن يكون من الطائفة الناجية والطائفة المنصورة الناجية من النار، لأنها 73 فرقة كلهم في النار إلا واحدة. قيل من هم يا رسول الله؟ قال هم الجماعة، وفي رواية هم من أنا عليه وأصحابي، أي مثل ما أنا عليه وأصحابي. إذن هذا هو التحديد وهذا الضابط لأهل السنة والجماعة ولأهل الحق. من هم؟ هم من كان مثل ما كان عليه النبي عليه الصلاة والسلام وأصحابه. كل الناس يدعون، كل الفرق تدعي بأنها على الحق، لكن هذا الضابط يخرج كل فرقة لا تكون على هدي رسول الله عليه الصلاة والسلام ولا على هدي أصحابه رضي الله عنهم. ولا شك أن قوله تعالى واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم، هذا في الأوس والخزرج، كانوا متفرقين قبل النبي عليه الصلاة والسلام، وكانوا متناحرين يتناحرون على أمور عظيمة. قيل بأنه دام الحرب بينهم ما يقارب بل أكثر من 100 سنة بين الأوس والخزرج في المدينة. فجاء النبي عليه الصلاة والسلام وأصلح الله تعالى به بينهم صلوات الله وسلامه عليه، وتآلفت القلوب عليه الصلاة والسلام، وعمل قواعد لأهل المدينة عمل بها، فاجتمعوا على الحق وتناصروا عليه، وأعز الله تعالى الإسلام بهذا المجتمع العظيم الذي بينه الله تعالى وبينه النبي صلوات الله وسلامه عليه. فجمع الله بين المسلمين من الأوس والخزرج على هذا الخير حينما جاء إليهم النبي عليه الصلاة والسلام. أول عمل بدأ به النبي عليه الصلاة والسلام في المدينة أنه بنى مسجد قباء. هذا يتخذه الإنسان في حياته، سواء كان مسؤولا أو له سلطة، ينبغي له أن يبدأ قبل كل شيء بالمسجد، يحدد المسجد ويحدد موقع المسجد قبل أن يبني له بناء، أو يختار المكان الذي بقرب المسجد إن لم يتيسر له ذلك. أول ما نزل النبي عليه الصلاة والسلام بنى مسجد قباء صلوات الله وسلامه عليه حتى يجتمع الناس، لأن المساجد تجمع بين القلوب. ثم صلى الجمعة عليه الصلاة والسلام في بني سالم ابن عوف بين قباء والمدينة عليه الصلاة والسلام. ثم بنى مسجد المدينة عليه الصلاة والسلام. فكان أول كل عمل يبدأ به النبي عليه الصلاة والسلام إذا نزل بناء المسجد أو بناء المساجد صلوات الله وسلامه عليه، حتى يؤلف بين القلوب عليه الصلاة والسلام. وبعد ذلك بدأ بدعوة اليهود يدعوهم إلى الله حتى يؤلف بين القلوب. فأول ما دعاهم عليه الصلاة والسلام جاء إليه عبد الله بن سلام رضي الله عنه وقال يا رسول الله إن اليهود، وأسلم حينما عرض عليه الصلاة والسلام الإسلام وناقش ودعاه، أسلم وقال لا تخبر اليهود بما عملت يا رسول الله. فنادى اليهود قال ما تقولون في عبد الله بن سلام؟ قالوا خيرنا وابن خيرنا وعالمنا وابن عالمنا إلى آخر ما قالوا. قال أرأيتم إن أسلم؟ قالوا أعاذه الله من ذلك. فأعاد عليهم النبي عليه الصلاة والسلام هذا. قال أرأيتم إن أسلم؟ ثم عبد الله بن سلام يستمع إليهم، فخرج إليهم أمامهم فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله عليه الصلاة والسلام. فقالوا شرنا وابن شرنا وإلى آخره، سبوه. هذا اليهود، لأنه قال اليهود قوم بهت، لا شك أن اليهود قوم بهت. ولهذا
يذكر العلماء منهم سماحة شيخنا بن باز رحمه الله تعالى يقولون بأن الناظر إلى اليهود لا يجد من يسلم إلا قليل، أما النصارى فيسلمون بكثرة بأعداد هائلة حتى في عهد النبي عليه الصلاة والسلام. فاليهود قوم بهت كما قال عبد الله رضي الله عنه. من الأمور التي بدأ بها النبي عليه الصلاة والسلام في الترابط بين الناس المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار، يجعل لكل رجل أخ له في الله، لأن المهاجرين لا مال لهم ولا منازل ولا أهل، وإنما يعيشون مع الأنصار رضي الله عنهم وأرضاهم، فآخى بين النبي بينهم وجعل لكل رجل منهم أخا من الأنصار. ومما يذكر بل مما ثبت ومن أروع الأمثلة ما ثبت في مؤاخاة عبد الرحمن ابن عوف رضي الله عنه وسعد بن الربيع. قال جاء إلى سعد وقال سعد: لقد علم الناس أني أكثر أهل المدينة مالا، وإن مالي بيني وبينك نصفين، وعندي زوجتان، انظر إلى أعجبهما إليك فسمها فأطلقها، فإذا خرجت من العدة فتزوجها. انظر إلى هذا الرجل، لكن انظر إلى الصحابي المهاجر ماذا قال؟ قال: بارك الله لك في أهلك ومالك. هذا لأنه يعمل عملا لله، أعماله لله، يرجو وجه الله والدار الآخرة، لا يرجو الدنيا. دلوني على السوق، فذهب إلى السوق يبيع ويشتري حتى حصل بعض المال، ثم تزوج، ثم جاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام فقال له، أخبره فقال له: بارك الله لك، أولم ولو بشاه. هذا يدل على المؤاخاة، وأن المؤاخاة تربط بين الناس إذا كانت في الله. المؤاخاة في الله ما هي من أي الدنيا. وهذا الصحابي عبد الرحمن بن عوف ما كان يريد الدنيا حتى يختار نصف مال هذا الرجل ولا إحدى زوجاته، وإنما يريد وجه الله والدار الآخرة، وعمل. فبين النبي عليه الصلاة والسلام قال: بارك الله لك، أولم ولو بشاه. ثم ربى النبي عليه الصلاة والسلام أصحابه بأمور إذا عملها المجتمع فإن المجتمع تسوده الطمانينة، وتسوده السعادة، وتسوده الألفة، وتسوده المحبة والتمكين والخير في هذه الدنيا وفي الآخرة كذلك. فالنبي عليه الصلاة والسلام عمل أعمالا حينما نزل المدينة تربية وتعليما لأصحابه، منها أنه عليه الصلاة والسلام أول ما قال: يا أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. ولهذا الذي روى الحديث هو عبد الله بن سلام، قال: حينما قدم المدينة أتيت إليه فنظرت إلى وجهه فعرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب. حبر من حبر اليهود، يقال الحبر ويقال حبر. العالم من علماء اليهود يقال الحبر وقال الحبر. قال: فنظرت إلى وجهه فعرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب. وأول ما سمعته يقول: يا أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. إذن هذا من الأمور التي تؤلف بين القلوب، يدعوهم إلى الله، ويدعوهم إلى إطعام الطعام، ويدعوهم إلى صلة الأرحام، ويدعوهم إلى صلة الصلاة بالليل، لأنها تقرب العبد من الله وتستجاب دعواته في هذا الوقت العظيم الذي قال فيه النبي عليه الصلاة والسلام: ينزل ربنا تبارك وتعالى حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له، حتى يبرق الفجر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. هذا كلام عظيم، كلام. فهم يطعمون الطعام ويصلون الأرحام ويفشون السلام، هذا من أسباب الألفة بين الناس
ومع ذلك يتصلون بالله تعالى. هذا من الأمور ومن الأسباب التي ربط النبي عليه الصلاة والسلام بين القلوب بها عليه الصلاة والسلام. وقال عليه الصلاة والسلام لهم، والكلام للجميع، أي كلام لمن خاطبهم النبي عليه الصلاة والسلام ولأمته إلى يوم القيامة، إلى يوم القيامة. لأن النبي عليه الصلاة والسلام إذا أمر بأمر لأناس معينين أو لرجل معين فإن هذا الأمر لجميع الأمة إلى يوم القيامة، ما لم يكن الأمر خاصا به ويقول هذا خاص بك، فهذا غير هذا. أما إذا كان غير ذلك ولم يبين بأنه خاص به فإن هذا التعليم يكون للأمة إلى قيام الساعة. قال لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. إذن هذا يريد أن يربط بين القلوب حتى يجمع بينها وحتى يتآلف الناس ولا يخشى الجار من جاره. لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام، والحديث رواه مسلم. قال المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. تعليم من النبي عليه الصلاة والسلام. وقال لهم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. هذا لا يؤمن، وهذا الإيمان الكامل، لا يؤمن الإيمان الكامل، وإلا فلو كان هذا نسأل الله العافية كان الناس كلهم كفار إلا من هدى الله. ولكن معنى هذا الإيمان الكامل، لا يبلغ الرجل درجة الإيمان الكامل حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، فإن لم يحب لأخيه ما يحب نفسه فهو مؤمن إن قام بما أوجب الله، لكن إيمانه ناقص، إيمانه ضعيف. ولهذا من وجدت فيه هذه الصفة بحيث أنه يحب لأخيه ما يحب نفسه، لا يمكن أن يشتكي أخاه، لا في محاكم ولا في شرط ولا في أي مكان، لأن هناك ترابط. كيف يعني أعتدي عليه حتى يشتكي؟ فهو يخاط كأنه يعامل نفسه. ما وجدنا أحد من الناس يشتكي نفسه ويشتكي عند يعني أهل الحسبة والغير ذلك، لا. فإذا تعامل مع الناس فلا يمكن أن يكون هناك بينه وبينهم بغضاء مطلقا. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. اللهم صل وسلم عليه. بين لهم عليه الصلاة والسلام. هذا الكلام ليس للصحابة وإنما هو لهم ولنا ولمن بعدهم ولنا ولمن بعدنا إلى يوم القيامة. تعليم، توجيه، تربية من النبي عليه الصلاة والسلام للربط بين القلوب. قال المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، وشبك بين أصابع عليه الصلاة والسلام. هذا المؤمن للمؤمن. إذن يحثهم على ذلك وأنهم يتعاونون على البر والتقوى. قال لا تحاسدوا، لأن الحسد من أسباب البغضاء ومن أسباب الشحناء ومن أسباب تنافر القلوب. لا تحاسدوا ولا تناجشوا. النجش هو الزيادة في السلعة وهو لا يريد شراءها، وإنما يريد أن يضر المشتري أو ينفع البائع أو يحصل له شيء ثاني. ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره 3 مرات عليه الصلاة والسلام صلوات الله وسلامه عليه. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. هذا يدل على أن المسلم على المسلم حرام كما بين النبي عليه الصلاة والسلام. ثم بين لهم ولمن بعدهم ولنا ولمن بعدنا لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهم الذي يبدأ بالسلام. هذا من الأمر بالتآلف بين القلوب، لأن المسلم إذا هجر أخاه ولم يسلم عليه وعرض عنه
حصلت النفرة بين القلوب وبين المجتمعات وبين الأسر وبين الناس. أما إذا حصل السلام قال وخيرهم الذي يبدأ بالسلام، فإن بدأ بالسلام ولم يرد عليه فقد ثبت في الحديث أن الملائكة ترد عليه. هذا أمر عظيم. ولهذا بين النبي عليه الصلاة والسلام في هذا الموضوع قال تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس فيغفر الله لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء، فيقال أنظر هذين حتى يصطلحا، أنظر هذين حتى يصطلحا، أنظر هذين حتى يصطلحا، يعني أمهلوهم. رواه مسلم. هذا يدل على أن الذين يتهاجرون فأعمالهم موقوفة ولا يغفر لهم. صحيح أعمالهم إذا كانوا من المسلمين ولم يأتوا بناقض من نواقض الإسلام تكتب لهم في موازين الحسنات وكذلك، لكنها موقوفة لا يغفر لهم ولا يحصلون على المغفرة حتى يصطلحوا كما بين النبي عليه الصلاة والسلام. هذا أمر خطير بين كثير من الناس إلا من عصم الله بينهم الشحناء والعداوة والتهاجر، نسأل الله العفو والعافية. وقال في الحديث الآخر تعرض الأعمال في كل يوم اثنين وخميس فيغفر الله عز وجل في ذلك اليوم لكل امرئ لا يشرك بالله شيئا إلا امرأ كانت بينه وبين أخيه شحناء، فيقال أركوا هذين، يعني أركوا أخروا هذين حتى يصطلحا. فلا شك أن هذا أمر عظيم وخطير على المسلم، فعليه أن ينظر هل هجر أحدا من الناس، هل هجر أحدا من أقربائه أو من المسلمين، فعليه أن يبادر إلى أن يصلح حاله بينه وبينه. وثبت عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال انصر أخاك ظالما أو مظلوما، هذا من تربيته عليه الصلاة والسلام لأهل المدينة ولغيرهم، انصر أخاك ظالما أو مظلوما. قيل يا رسول الله هذا نصرته مظلوما فكيف أنصره إذا كان ظالما؟ قال تحجزه عن الظلم فذلك نصره، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام تحجزه تمنعه، إذن هذا نصره، تنصره بهذا الذي بين النبي عليه الصلاة والسلام. ثم بين حقوق الناس، حقوق المسلم على المسلم، إذا قام بها حصلت المودة والمحبة بين الناس والتآلف. قال عليه الصلاة والسلام حق المسلم على المسلم ست. قال عليه الصلاة والسلام قيل ما هي يا رسول الله؟ قال إذا لقيته فسلم عليه. إذا لقيته كثير من الناس لا يسلمون، وإذا سلمت عليه قال هل تعرفني؟ كأنه لا يعرفه، كأنه ما سلم عليه إلا لأنه يعرفه. قال إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، دعوة لوليمة أو دعوة لطعام هذه واجبة. وقد ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال من لم يجب الدعوة فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. بعض الروايات في زواج أو غيره، هذا يدل على أنها واجبة إلا لعذر، فإذا كان عنده عذر اعتذر، أو منكر يوجد في هذه الدعوة فإنه ليس له أن يحضر في المنكر إلا إذا أنكر، فإذا كان عنده قدرة في الإنكار يحضر وينكر بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بالحكمة والموعظة الحسنة، وإن لم يحصل ذلك فهذا عذر له، وهذا من حقوق المسلم على المسلم. وإذا استنصحك فانصح له، انصح له إذا طلب النصيحة. قال وإذا عطس فحمد الله فشمته. كثير من الناس إذا قال عطس وقال الحمد لله، كثير من الناس ما يقول يرحمك الله. ولهذا جاء في الحديث الآخر إذا عطس المسلم فحمد الله كان حقا على كل مسلم سمعه أن يقول يرحمك الله، حق أي واجب عليه. هذا مما يعين الناس
على التآلف وأن يتحابوا إذا عملوا بهذه الحقوق التي أوجبها الله تعالى عليهم. قال: وإذا مرض فعده. إذا عطس فقال الحمد لله قول يرحمك الله، يقول يهديكم الله ويصلح بالكم. هذا عمل دعاء خير عظيم. كثير من الناس، بعض الناس إذا عطس الحمد لله ما يسمع، ما يريد الدعوة. كنا طلاب سماحة الشيخ رحمه الله في مجلسه كثيرا ما يقول إذا سمع الرجل يعطس ثم يقول الحمد لله، قال: ارفع صوتك، ما تريد الناس يدعون لك بالرحمة يرحمك الله، ارفع صوتك. يعني من باب الرغبة للإنسان. فإذا حمد الله، بعض الناس يعني يريد أن يستحي، لا، ارفع صوتك تقول يرحمك الله، تقول أنت يهديكم الله ويصلح بالكم. هذا عمل مبارك، فالمسلم عليه أن يعلم هذا. وإذا مات فاتبعه، إذا مات فاتبع جنازته، تحصل على الثواب العظيم الذي بينه النبي عليه الصلاة والسلام. وغير ذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. والله لو حصل بين بعض الناس شحناء أو غير ذلك، ثم بعض هؤلاء يمر السلام عليكم، قال عليكم السلام، اليوم الثاني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عليكم السلام، المرة الأخرى إذا مر عليه في اليوم الآخر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أبا فلان. تجد المحبة تجتمع بين هؤلاء. السلام كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: أفشوا السلام بينكم، ألا أخبركم بشيء إذا فعلتموه حببتم؟ أفشوا السلام بينكم، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. وسئل عليه الصلاة والسلام: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. بعض الناس إذا مر ربما يسلم على، وهذا من علامات الساعة أن السلام يكون للمعرفة، أما إذا ما يعرف ما يسلم عليه. وإذا كانوا عمال أو كذا ومسلمون ما يسلم عليه عمال، أما إذا يعرف يقول السلام عليكم ورحمة، ما يريد الأجر والثواب. النبي عليه الصلاة والسلام جاء إليه رجل قال: السلام عليكم، قال رد عليه السلام قال 10. جاء الثاني قال: السلام عليكم ورحمة الله، رد عليه قال 20. الآخر قال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، قال 30. إذن 30 حسنة. تصور لو بعض الناس يقول السلام عليكم فيجد في جيبه 10 ريال، مرة أخرى السلام عليكم ورحمة الله يجد 20، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته 30 يجدها. إذن كثير من الناس ربما يكثر من السلام حتى يحصل على هذا، وهذا في الحقيقة هم باب الأمثلة. قال النبي عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. هذا من باب التراحم والتعالف بين المسلمين. فإذا أصاب أخاك شيء مرض أو فقر أو غير ذلك فرحمته كأنه من أعضائك، هذا يدل على الإيمان الكامل والمحبة لله ولرسوله عليه الصلاة والسلام. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: لا يرحم الله من لا يرحم، لا يرحم الله من لا يرحم. في رواية الأخرى: لا يرحم الله من لا يرحم الناس. قال: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. فهذه الخطوات التي فعلها النبي عليه الصلاة والسلام للإصلاح بين أهل المدينة من الأوس والخزرج هي كذلك تصلح لجميع الناس إلى قيام الساعة. لا شك أن من أعظم ما يؤلف بين القلوب لزوم جماعة المسلمين وإمامهم، لزوم جماعة المسلمين وإمامهم، هذا مما يؤلف بين القلوب، هذا منهج أهل السنة والجماعة. ولهذا كان حذيفة رضي الله عنه، هذا الحديث ينبغي أن يحفظ وينبغي أن يكرر دائما حتى يعرف المسلم ما في هذا الحديث من الخير العظيم. كان العلماء رحمهم الله إذا حدثوا بهذا الحديث في عصورهم السابقة كأنه لهم، وهذا يستمر إلى قيام الساعة على كل مجتمع. فقال
حذيفة رضي الله عنه: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير، وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. يقول: كنت أسأله عن الشر. سأله 7 أسئلة وأجابه عليه الصلاة والسلام عليها، لكن إذا عرفها الإنسان وعمل بها كان من السعداء في الدنيا والآخرة. قال: قلت: يا رسول الله، إنا كنا في جاهلية وشر، فجاءنا الله بهذا الخير، الإسلام والخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال: نعم. قلت: هذا السؤال الثاني: يا رسول الله، وهل بعد هذا الشر من خير؟ قال: نعم وفيه دخن. نعم وفيه دخن. قلت: يا رسول الله، وما دخنه؟ قال: قوم يستنون بغير سنتي ويهتدون بغير هدي، اللهم صل وسلم عليه. قال: قوم يستنون بغير هدي ويهتدون بغير هدي. هذا مما قاله النبي عليه الصلاة والسلام. تعرف منهم وتنكر، يعني تعرف شيئا من الخير وتعرف شيئا من الشر، تعرف منهم وتنكر. قال: قلت: هل بعد ذلك الخير من شر؟ قال: نعم، بعد هؤلاء الذين يستنون بغير سنة النبي عليه الصلاة والسلام ويهتدون بغير هديه وتعرف منهم وتنكر. قال: قلت: هل بعد هذا الخير من شر؟ قال: نعم، دعاة على أبواب جهنم، من أجابهم إليها قذفوه فيها. هذا حاصل. كل من تراه يدعو إلى معصية أو يدعو إلى جريمة أو يدعو إلى اختلاط أو يدعو إلى تبرج أو يدعو إلى شر بين الناس فهو من الدعاة على أبواب جهنم، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: قال: دعاة على أبواب جهنم، من أجابهم إليها قذفوه فيها، اللهم صل وسلم عليه. فقلت: يا رسول الله، صفهم لنا، من هم؟ نريد أن نعرفهم رضي الله عنه. قال: قوم من جلتنا ويتكلمون بألسنتنا، اللهم صل وسلم عليه، منا، وهم يدعون إلى أبواب جهنم، إلى جهنم. قال: قوم من جلتنا ويتكلمون بألسنتنا. قلت: يا رسول الله، فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ يعني ما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال: تلزم جماعة المسلمين وإمامهم، لا تترك جماعة المسلمين أهل السنة وأهل الجماعة وإمامهم، لا تخرج على الإمام، فإن هذا من الأمور العظيمة التي تسبب الشر والفساد. قال: تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. السؤال السابع: قال له: قلت: يا رسول الله، فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، اختلط الأمر، لا جماعة ولا إمام. قال: فاعتزل تلك الفرق كلها، ولو أن تعض على أصل شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك، اللهم صل وسلم عليه. والحديث رواه البخاري في صحيحه، فهو حديث عظيم بين النبي عليه الصلاة والسلام فيه ما يعود على الإنسان بالخير والعافية في الدنيا والآخرة. ولهذا كان النبي عليه الصلاة والسلام يعظ الناس، كما قال في حديث عبادة: قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال عليه الصلاة والسلام: كأنها موعظة موصنا. قال: عليكم بتقوى الله والسمع والطاعة. تقوى الله القيام بما أوجب الله والابتعاد عن جميع ما حرم الله، هذه تقوى الله. والسمع والطاعة أي ولاة الأمر، وإن عبدا حبشيا، حتى لو تأمر عليك عبدا حبشيا عليك بالسمع والطاعة، لأن هذا من أسباب السلامة ومن أسباب تآلف القلوب ومن أسباب سلامة المجتمع من الفتن
ما يحصل من الشرور التي تحصل عند من يخرج على الإمام. ولهذا قال بعض الصحابة يسألون عن بعض الأمراء الذين يؤخرون الصلاة عن أوقاتها، فقالوا يا رسول الله ألا نقاتلهم؟ قال لا، إلا أن تروا كفرا بواحا عندكم من الله فيه برهان. تروا أمرين: الأمر الأول كفرا بواحا، والأمر الثاني عندكم فيه من الله برهان. حتى لو كان كفرا بواحا وعند الناس فيه من الله برهان، والخروج على ولي الأمر ليس لهم قدرة إذا كان كافرا في بعض البلدان، كافرا بالله رب العالمين وعندهم على كفره برهان لكن ليس عندهم قدرة، فإنهم لا يخرجون حتى لو كان كافرا. لماذا؟ لأن هذا يسبب الشر والفساد. وما سمعنا في هذه الأعصار ولا في غيرها بأناس خرجوا على الإمام إلا وحصلت الفتن، حصل الفساد في الأرض، حصل تدمير المساكن وانتهاك الأعراض وتيتيم يتم الأطفال وترميل النساء وتشريد الناس بسبب هذا الخروج. فالمسلم عليه أن يلزم جماعة المسلمين وإمامهم كما بين النبي صلوات الله وسلامه عليه. قال عليه الصلاة والسلام: قالوا عضوا عليها، تمسكوا بها، عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الوصية الثالثة. قال: تقوى الله والسمع والطاعة، وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة، كل بدعة ضلالة، كما بين النبي عليه الصلاة والسلام. مما يؤلف بين القلوب حب الله ورسوله عليه الصلاة والسلام. محبة الله ومحبة النبي عليه الصلاة والسلام بين الناس تحصل بها المحبة فيما بينهم، لأنهم يحبون الله كلهم، إذن هم يحبون من يحب الله، فإذا هذا يحب الله ورسوله وهذا يحب الله ورسوله كلهم يتحابون فيما بينهم. ولهذا قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. إذن من كان يحب الله فعليه أن يتبع النبي عليه الصلاة والسلام، فإذا أحب الله واتبع النبي فإنه بهذا العمل يكون سعيدا وتغفر له ذنوبه كما بين النبي عليه الصلاة والسلام. قال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. اللهم صل وسلم. لا يؤمن، معنى لا يؤمن الإيمان الكامل، والحمد لله. أما أصل الإيمان بالمحبة للنبي عليه الصلاة والسلام، فالذي لا يحب النبي عليه الصلاة والسلام يكون كافرا. لكن المعنى الحديث يحب النبي عليه الصلاة والسلام أكثر، فهذا هو كمال الإيمان. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين، بمعنى أنه لا يعمل عملا إذا كان فيه ما يغضب الله، سواء رضي الوالد أو الوالدة أو غضب أو الولد أو الناس أجمعين، ما دام أن هذا العمل يحبه الله فلا يتركه أبدا. فهذا من كمال الإيمان. كمال الإيمان أن تحب النبي عليه الصلاة والسلام أكثر من نفسك وولدك والناس أجمعين، وهذا يسبب الألفة والمحبة بين الناس. كذلك قال عليه الصلاة والسلام لرجل سأله وقال: يا رسول الله متى الساعة؟ قال: ما أعددت لها؟ قال: ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صيام ولا صدقة، ولكني أحب الله ورسوله. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: أنت مع من أحببت. قال أنس رضي الله عنه: فما فرحنا فرحا أعظم فرحا بهذا الحديث، لأني أحب الله ورسوله وأبا بكر وعمر، فأرجو أن أحشر معهم
وإن لم أعمل بأعمالهم، أي مع النبي عليه الصلاة والسلام وأبي بكر وعمر. هذا من فضل الله. قال أنت مع من أحببت، وهذا من فضل الله على المؤمن. إذا حب أخاه فإنه يحشره معه، إذا حب النبي عليه الصلاة والسلام يحشر معه يوم القيامة، إذا حب الصحابة كذلك يحشر معه يوم، إذا حب الكفار والمجرمين كذلك يحشر معهم يوم القيامة. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام المرء مع من أحب. قال عليه الصلاة والسلام في الحديث، قال إذا أحب الله العبد، هذه محبة الله، إذا أحب الله العبد نادى جبريل يا جبريل إني أحب فلان فأحبه، فينادي جبريل إن الله يحب فلان فأحبه في السماء، في أهل السماء، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. وإذا أبغض الله العبد نادى جبريل يا جبريل، نعوذ بالله، نسأل الله، نعوذ بالله من غضبه وسخطه، نعوذ بالله، نسأل الله العفو والعافية، يا جبريل إني أبغض فلانا فأبغضه. والله لو كان إنسانا أو أميرا أو وزيرا سمعته وبلغك بأنه يقول إني أبغض فلانا، وبلغك هذا الأمر، لا يعكر عليك ويضيق صدرك، فكيف برب العالمين؟ يا جبريل إني أحب فلان فأحبوه، ويقول في الآخر يا جبريل إني أبغض فلانا فأبغضوه، فينادي جبريل سيد الملائكة يا أهل السماء إن الله يبغض فلان فأبغضوه، فيبغضه أهل السماء وتوضع له البغضاء في الأرض. نسأل الله العفو، والحديث رواه البخاري ومسلم. نسأل الله العفو والعافية، نعوذ بالله، نسأل الله العفو والعافية. فعليك أن تسعى يا عبد الله إلى ما يرضي الله، لعل الله تعالى أن يوفقك. وينادي جبريل أنه يحبك، هذه والله سعادة في الدنيا والآخرة، سعادة عظيمة. هذا في الحقيقة من الأمور العظيمة التي ينبغي المسلم أن يعنى بها. كذلك من هذه الأمور التي تؤلف بين القلوب وتجمع بين الناس أن الناس يجتمعون على طاعة الله تعالى وعلى ما يحبه الله تعالى. فقد قال النبي عليه الصلاة والسلام من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، أعلمته. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني لأعطينه، وإن استعاذني لأعيذنه. في بعض الروايات وما ترددت في شيء أنا فاعله، ترددي في قبض نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. وأصل الحديث في البخاري. فإذا كان الله سمعه وبصره معنى ذلك يعني يوفقه، لا ينظر إلا إلى ما يحب الله، ولا يتكلم إلا فيما يحبه الله، ولا تمشي قدماه إلا فيما يرضي الله، ولا تبطش قد يداه إلا فيما يرضي الله، فيكون موفقا معانا بتوفيق الله تبارك وتعالى. ولا شك أن هذا من أعظم الأمور. مما يؤلف بين القلوب بعد ذلك الحب في الله والبغض في الله. أحببت الله وأحببت النبي عليه الصلاة والسلام، أحبب في الله. من أحب الله أحبه، فإن هذا مما يرفع منزلتك في الدنيا والآخرة. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام إن أوثق عرى الإيمان، أوثق أعظم وأقوى أن تحب في الله وتبغض في الله، رواه الإمام أحمد. إن أوثق عرى الإيمان أن تحب في الله وتبغض في الله. ما دام أن هذا تحب في الله لأنه يحب الله، لأنه يطيع الله ورسوله، فتحبه بالله. قال من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. استكمل الإيمان إذا عمل بهذه الأعمال. هذا مما يدل على هذا الخير العظيم. وثبت عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال فيما يروي عن ربه، والله يا أخوان هذا في الحقيقة من الأمور العظيمة التي تجعل المسلم يحب في الله ويبغض في الله. قال الله عز وجل، الله يقول وجبت محبتي، وجبت، الله أوجبها على نفسه، وهو الذي يوجب على نفسه ولا يوجب على أحد. وجبت محبتي للمتحابين فيه والمتجالسين فيها والمتزاورين فيها والمتبادلين فيها، أي المتعاطين اللي يتعاطون الخير فيها. وجبت، هذا رواه أحمد وهو حديث صحيح عن النبي عليه الصلاة والسلام.
وثبت أن النبي عليه الصلاة والسلام بين أن رجلا زار أخا له في قرية، زاره، فأرصد الله له ملكا في طريقه، فمر عليه فقال: أين تريد؟ قال: أريد القرية الفلانية. قال: ما تريد؟ قال: أريد فلانا فيها. قال: هل لك عليه من نعمة تربها؟ قال: لا. يعني تريدها؟ قال: لا، ولكني أحبه بالله. قال: فإني رسول الله إليك أخبرك بأن الله يحبك كما أحببته فيه. والحديث في الصحيح. هذا يدل على أن من زار أخا له لله، لا للمال ولا للجاه ولا للرياء ولا للسمعة. بعض الناس يزور للسمعة والعياذ بالله، حتى يقول لي زرت العالم الفلاني، زرت الشيخ الفلاني، هذا ما هي لله، ليست لله. أو زرت فلان، أو يترفع بذلك عندنا. زاره لله، يريد وجه الله، يريد الثواب من الله، فالله تعالى يحبه كما أحبه فيه، كما بين النبي عليه الصلاة والسلام. وثبت أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: إن الله يقول: أين المتحابون؟ أين المتحابون بجلالي؟ أي يوم القيامة. اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. رواه مسلم من أصح الأحاديث. اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. قال الله عز وجل في الحديث الآخر: المتحابون في جلالي لهم منابر من نور يغبطهم الأنبياء والشهداء. والحديث رواه الترمذي وهو ثابت عن النبي عليه الصلاة والسلام. فالحب في الله والبغض في الله من أوثق عرى الإيمان، ومن أعظم الأمور التي تؤلف بين القلوب. ولهذا ينبغي للمسلم أن يعنى بذلك، ولا يخفى عليكم حديث السبعة الذين قال الله تعالى فيهم، قال النبي عليه الصلاة والسلام فيهم: 7 يظلهم الله في ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه، ورجل تصدق بصدقة ما أخفاها حتى لا تعلم يمين شماله ما تنفق يمينه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني خاف الله، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. ذكر الله خاليا ما عنده أحد، ذكر ذنوبه، وذكر رحمة الله، وذكر إحسان الله تعالى إليه، وذكر ستره عليه، وذكر إمهاله له، وأنه لم يعاجله بالعقوبة، فدمعت عيناه خشية لله. فالله يظله يوم لا ظل إلا ظله مع 7 الذين ظلهم الله في ظله، وهم أكثر من 7. ذكر ابن حجر جمع الأحاديث، ذكر 14 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. منهم كما في مسلم: من أنظر معسرا أو وضع عنه أظله الله في ظله يوم لا ظل. أنظر معسرا، أمهله، معسر أمهله، أو وضع عنه الدين، إما وضع كله أو وضع بعضه، أظله الله في ظله يوم لا ظل. فالخلاصة أن هذا أمر عظيم ينبغي المسلم أن يعنى به. كذلك كان النبي عليه الصلاة والسلام يدعو بذلك صلوات الله وسلامه عليه. صلاة الجماعة فيها التآلف، تسبب التآلف والمحبة بين المؤمنين والتكاتف، فإنه إذا صلى بجنبك ولو كان بينك وبينه بغضاء تزول بإذن الله، إذا صلى في الصف معك تزول بعد حين بإذن الله. ولهذا ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه كان يأمر بها. قال: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا. كلما غدا أو راح نزل ضيافة، الذهاب بالضيافة في الجنة، والعودة إلى البيت بالضيافة. سبحان الله العظيم، هذا فضل من الله، من يحجر على الله. وقال عليه الصلاة والسلام: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. بشرهم، فيه حث على الصلاة مع الجماعة. قال عليه الصلاة والسلام: من صلى الفجر فهو في ذمة الله. معنى في ذمة الله في عهد الله، في حفظ الله، في رعاية الله، في كلاءة الله حتى يمسي. هذا من فضل الله تعالى. كذلك قال عليه الصلاة والسلام:
لقد هممت، هذا يأمر بصلاة الجماعة في التآلف في المحبة بين الناس، فإن الجيران يتعارفون، إذا كانوا جيران يصلون في المسجد أو غير ذلك فإنهم يتعارفون، كل منهم يعرف الثاني، إذا مرض إذا مات يعرفون أين ذهب، إذا سافر فقدوه. هنا تآلف تكاتف على البر والتقوى، تعاون. قال عليه الصلاة والسلام: لقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام ثم آمر رجلا فيؤم الناس ثم أعمد إلى أناس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. هم بذلك. قال عليه الصلاة والسلام: أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء والفجر، ولو يعلمون ما فيهما لا أتوهما ولو حبوا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. لا شك أن هذا من يسبب التآلف. الأمر الأخير في هذه الكلمة وهذه المحاضرة زيارة المرضى والإحسان إليهم، هذا من الأمور التي تجلب التآلف بين الناس والتحابب، وترفع المنزلة عند الله تعالى، وترفع الدرجات، وتقيل العثرات من رب الأرض والسماوات. ولهذا أمر النبي عليه الصلاة والسلام بذلك، فقال: من عاد مريضا غدوة صباحا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي. صلاة الملائكة ما هي؟ يستغفرون له. صلاة الله ثناؤه على عبده، اللهم صل وسلم عليه النبي. فإذا قلت اللهم صل وسلم على رسول الله يعني تقول اللهم أثني عليه في الملأ الأعلى، أثني عليه، اذكره بخير. وصلاتك أنت الدعاء، صلاة بني آدم الدعاء، وصلاة الملائكة الاستغفار. فالملائكة يستغفرون له 70,000 ملك. لا إله إلا الله. لا يصدق بهذا إلا من كان عنده يقين بصدق النبي عليه الصلاة والسلام. وهذا الحديث ثابت عنه عليه الصلاة والسلام في الترمذي وصححه الألباني رحمه الله تعالى. قال: من عاد مريضا غدوة صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي، ومن عاده عشية صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح، وكان له خريف في الجنة، بستان بعد. يعني هذا خير عظيم، يصلون عليه 70 إذا جار غدوة 70، وله خريف في الجنة كما ثبت عنه عليه الصلاة والسلام. قال عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي رواه مسلم: من عاد مريضا لم يزل في خرفة الجنة حتى يرجع. قيل: وما خرفة الجنة؟ قال: يا رسول، قال: جناها. هذا يدل على فضل هذا الزيارة. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: من عاد مريضا نادى مناديا من السماء: طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. هذا من فضل الله تعالى على عباده. فعيادة المرضى من أعظم الأمور التي ترفع بها الدرجات وتقال بها العثرات. ولهذا ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: من عاد مريضا لم يحضر أجله فقال عنده 7 مرات: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، 7 مرات، إلا عافاه الله تعالى، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. كثير من الناس لا يستخدم هذا: السلام عليكم، إن شاء الله تخرج، إن شاء الله تكون طيب، السلام عليكم. لو قال هذا الدعاء أولا أحيا السنة، والأمر الآخر أن الله تعالى يستجيب دعاءه، لأنه قال لم يحضر أجله فقال عنده 7 مرات: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أنا أسألكم ولا تجيبون، لكن هذا من باب التذكير. من منا إن شاء الله فيه، لكن هل كلنا إذا زار المريض في المستشفى أو في البيت قال له: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم، قالها 7 مرات؟ من؟ القليل. لكن هذا يحصل على الثواب
ويحصل على الخير من الذي بينه النبي عليه الصلاة والسلام. كذلك إذا زاره يقول طهور لا بأس إن شاء الله، طهور لا بأس إن شاء الله. هذا يعني يدعو له بالطهور، إخبار، وهذا إما أن يكون إخبارا وإما أن يكون دعاء، كلاهما خير. إما أن يكون إخبارا بأنه طهور يعني قد غفرت ذنوبك بهذا المرض، وإما أن يكون دعاء يعني كان يقول أسأل الله أن يجعل لك طهور وأن يغفر لك بهذا المرض. لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال في الحديث الصحيح، قال ما من مسلم يصيبه وصب أو نصب أو هم أو غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من سيئاته كما تحط الشجرة ورقها. والإنسان يسأل الله العافية، يسأل الله. الشجرة اليابسة، الورق اليابس تضربه يحت الورق في الغالب كله، لكن الإنسان يسأل الله العافية، لا يسأل الله المرض، يسأل الله العفو والعافية. فإن حصل له ذلك يحتسب حتى الشوكة يشاكها تحط به الذنوب كما بين النبي عليه الصلاة والسلام. لا شك أن هذا من الأمور العظيمة التي ينبغي المسلم أن يعنى بها حتى يحصل على الأمر العظيم. النبي عليه الصلاة والسلام كان يسأل الصحابة، قال من عاد منكم اليوم مريضا؟ قال من أصبح اليوم منكم صائما؟ قال أبو بكر أنا. قال فمن اتبع منكم اليوم جنازة؟ قال أبو بكر أنا. قال فمن أطعم اليوم منكم مسكينا؟ قال أبو بكر أنا. فقال ما اجتمعت في امرئ في يوم إلا أدخله الله الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. عاد مريضا واتبع جنازة وكذلك أطعم مسكينا، هذا وأصبح صائما. 4 أمور لو اجتمعت في الإنسان في يوم إلا وجبت له الجنة كما قال النبي عليه الصلاة والسلام، لأنه يدل على خيريته، فالمسلم عليه أن يعنى بهذا الخير العظيم وهذه الدرجات عند الله تعالى. ونكمل بعد الأذان إن شاء الله تعالى. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول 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 الله وأنا أشهد أن لا إله إلا الله. حي على الصلاة. إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله
أكبر، لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة محمد المسيد فضيلة وبعد المقام محمد الذي أتنا كاتر المعاد. من عمل بهذه الأمور أو ببعضها حصلت له السعادة والتوفيق والألفة بين الناس. ولهذا حتى بعض الأمور التي يتهاون بها الناس تحصل بها المغفرة وهي تسبب التآلف بين القلوب. إذا التقى المسلمان في الحديث الثابت، إذا التقى المسلمان فتصافحا تحاتت ذنوبهما كما تحت الشجرة ورقها. هذا ثابت عن النبي عليه الصلاة والسلام. هذا المصافحة، إذا صافحته فإن الذنوب تتحات كما قال النبي. إذا التقى المسلمان فتصافحا تحاتت ذنوبهما كما تحت الشجرة ورقها. والله هذا خير كثير. لكن بعض الناس يقول والله هذا شيء كثير ممكن ما يحصل. لا، الله على كل شيء قدير. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحانه وتعالى. وهذا فضل الله يؤتيه من يشاء سبحانه وتعالى، فهو يعمل ما يشاء ويفعل ما يريد. الإنسان قد لا يتصور إنسان يبني له مسجد بملايين، ولكن بناء هذا المسجد كان بسبب شخص من الناس، شخص من الناس تسبب فيه وسعى فيه، فالله يعطيه مثل أجره، وهو ما دفع شيء، دفع كلام، دفع ترغيب. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام من دل على خير فله مثل أجر فاعله. قبل 20 سنة تقريبا كنت ماشي في سيارة أنا وبعض الناس، وكان معنا بعض الناس، فقيل له بأن فلان ثبت أن عنده في حسابه 100 مليون في حسابه. فقال بعض الناس، عامة الناس كان معنا، والله الذي لا إله إلا هو، أو كما قال لو كان عندي هذا المبلغ لأبني 4 يوم. قلت لا إله إلا الله، إن كان صدقت فقد بنيت، من كما قال النبي عليه الصلاة والسلام قال إنما الدنيا ل4، إنما الدنيا ل4 نفر: رجل آتاه الله مالا وعلما فهو يتقي في ماله، يتقي ربه ويعلم بأن ويصل رحمه ويعلم بأن لله فيه حقا فهو بأفضل المنازل. ورجل وعبد آتاه الله علما ولم يؤته مالا فهو صادق النية، يقول لو أن من لي مثل مال فلان لعملت مثل عمله، قال فهم في الأجر سواء. سبحان الله. والآخر رجل ثالث، رجل لم يؤتيه الله مالا ولا علما فهو يتخبط في ماله، لا يتقي فيه ربه ولا يصل فيه رحمه ولا يعلم لله فيه حقا فهو بأخبث المنازل. وعبد أو رجل لم يؤتيه الله مالا ولا علما، رجل لم يؤتيه الله ما عنده شيء، هذا الثالث آتاه الله مالا لكن ما عنده علم. والرابع هذا ما عنده لا علم ولا مال، فيقول لو أن لي مثل مال فلان هذا الذي ليس عنده علم يتخبط في ماله لا عملت مثل عمله، قال فهما في الوزر سواء. هذا فالنية، إنما الأعمال بالنيات. قد ينوي الإنسان شيئا ويحصل له النية في الحقيقة، يحصل الإنسان على الخير العظيم بها. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام من نام ونية أن يقوم من الليل فغلبته عيناه كتب له نوم عليه صدقة، كتب له قيام ليلة وكان نومه عليه صدقة. إنما الأعمال بالنيات. أسأل الله تعالى بأسماء الحسنى وصفات العلى أن يجعلني وإياكم من الذين يعملون بما يحبه ويرضاه. ومن أعظم الأمور التي لم تذكر الإصلاح بين الناس، هذا من أعظم ما يؤلف بين القلوب. ولهذا قال الله تعالى
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فالإصلاح بين الناس من أعظم الأمور التي تؤلف بين القلوب. أسأل الله تعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلني وإياكم من الذين يقولون بالحق ويعملون به، ونعوذ بالله من مخالفة الحق، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. وأسأله تعالى أن يرزقني وإياكم العلم النافع والعمل الصالح والهدى والسداد والتوفيق لما يحبه ويرضاه، إنه على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، وأن يتقبل من الجميع. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.